أيضا نروح لأيضا تغريدة أخرى من حساب الملتقى النفسي، وكانت المشاركة هذه المرة تحتفي باليوم العالمي للصحة النفسية واللي يوافق 10 أكتوبر من كل عام. الحساب نشر التغريدة التالية مع مقطع مصور: في يوم 10 أكتوبر من كل عام يوافق اليوم العالمي للصحة النفسية، وذلك كون الصحة النفسية أولوية عالمية، ومن الضروري أن يحظى الفرد بصحة نفسية ورفاهية جيدة. انظر للفيديو لتعرف أكثر. الصحة النفسية من الأمور اللي ينبغي أننا نحافظ عليها ونهتم فيها بشكل جيد، لأن هي اللي تنظم مشاعرنا وتتحكم في سلوكياتنا وتزيد من إدراكنا ووعينا للأحداث والمواقف. لذلك من المهم أن نكون مطلعين عليها من حين لآخر. سألت نفسي سؤال يستحق التفكر، وانتم كذلك تفكروا فيه: مين أشد وقعاً، الآلام الجسدية الظاهرة أم الندبات النفسية الغير ظاهرة اللي البعض يحاول يتخطاها بصمت قاتل وموجع؟ وسبق قرأت عبارة للدكتور حاتم الزاحم لامست قلبي بشكل كبير، وقال فيها أن صمت القلوب أشد وجعاً من دمع العيون، فكثير من البشر تبكي قلوبهم وعيونهم هادئة. لذلك قرر الملتقى النفسي أن يكون جسرا لوصول الرسالة إليكم، لنكون أكثر وعيا في تنظيم مشاعرنا وفي معرفة أسباب تصرفاتنا والتحكم في سلوكياتنا. أكيد سؤال مهم جدا، وشكرا لحساب الملتقى النفسي. إلى أيضا